بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين كفروا بأنهم قوم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين كفروا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا قل يا أهل الكتاب لا تغلوا هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبلك وأن أكثركم فاسقون. وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. جزاك الله. سورة القصص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء
السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما تقص عليه القصص فلما جاءهم الحق من عندنا وقص عليه القصص فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. سورة القمر كذبت ثمود بالنذر. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بالنذر. كذبت ثمود بالنذر. فقالوا أبشرا منا واحدة فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.